واش الدراري معكم امين بوروز فيديو جديد كما وعدتكم اخوتي. غنهضروا على لي سيرفيس اللي كاينين في الكابلاج. المهم قبل ما نهضروا على لي سيرفيس اللي كاينين في الكابلاج بالنسبه للدراري العاطلين وبغاو يخدموا، غادي نخلي لكم دي جيميل في اول كومونتير. دفعوا بون شونس للجميع. المهم هاد لي جيميل اللي غنخلي لكم طالبين باك بليز دوزون. وبالنسبه للناس اللي باغيين غيخدموا راه يمكن لهم يدخلوا لميدان الكابلاج الا بغاو، يدفعوا التيكطرا اللي كاينه في المحمديه، حيت حاليا السيوس خاصها الناس راه. المهم سمعت بلي الدراري صحابي يدخلوا لتما. وبالنسبه للناس اللي مريحين يتسجلوا في لانابيك، حيت حتى لانابيك كتلقى الخدامه. المهم خوتي خواتاتي اليوم غنبداو نعرفوا لي سيرفيس اللي كاينين في الدومين ديال الكابلاج. المهم غنبداو بدومين وغنحاولوا نعرفوا كل دومين. دونك كنفرقوا هاد لي سيرفيس نتاع الكابلاج على حصص. غنبداو باول سيرفيس كاين اللي هو تكنيسيان ميثود. تكنيسيان ميثود الدور ديالو قبل ما كتكون لا لين لا والو هو اللي كيدير ديكوباج، بمعنى اخر كيقسم لي بوست على حساب الكابلاج باش يجي الكابلاج متناسق. و تكنيسيان ميثود كيمكن ليه يدوموندي اي حاجه، بحال مثلا كيدوموندي لي زوتي ديال الروتوش، يقد يدوموندي لي سوتخيل، يقد يدوموندي بزاف د الحوايج. والخدمه ديالو حتى هي يمكن ليه يتدخل في البوست ديال الاوبيراتور، يشارجي ولا ينقصو على حسب هو شنو كيشوف. وكيعاون الاوبيراتور، خاصو يسهل عليه الخدمه، مثلا كيدير ليه مود اوبيراتوار الطريقه باش غادي يخدم البوست ديالو. المهم تا تكنيسيان ميثود عندهم ستريس بزاف والدومين ديالهم قاصح شويه حيت فيه مشاكل، وانا ما متعمقش في هذا السيرفيس هذا باش نقدر نقول لكم شنو كاين. المهم ما عليناش اخوتي. المهم تكنيسيان ميثود كيكون عنده باك بليز دوزون. من بعد فاش كيسالي الميثود الخدمه ديالو كتجي الكاليتي. الكاليتي فيها جوج انواع، كاينه اجون كاليتي وكاينه فاليداتريس. فهاد الحاله فاش كيسالي الميثود الخدمه ديالو كنحتاجو فاليداتريس و بروميير نيفو مانطونونس. اجون كاليتي شنو كدير؟ كتجيب معها واحد البلون ديالها. داك البلون كتكون فيه المسافه ما بين فورش وفورش، المسافه ما بين فورش وكونتر بارتي. المهم هي خصها ديك البلون تفاليديها بالدقه على حساب داك البلون اللي عندها. وباش تفاليدي هاد البلونش هادي كتحتاج البلون، كيكون عندها واحد البلون كيعطيوه ليها، وكتحتاج البروميير نيفو. بروميير نيفو كيجي باش كيخدم معاه. شنو كيدير بروميير نيفو؟ كيخص يكونوا عنده لي زوتي اللي يقد يخدم بهم، بحال مثلا تكون عنده بيرسوس، يكونوا عنده لي فوري، يكونوا عنده السوارت ساروت 10 الساروت 13، يكونوا عنده لي سيبو اكسيتيرا. المهم الفاليداتريس كتبقى تعبر المسافه، هو كيبيرسي بمعنى اخر كيتقب صافي، كيركب ديك كونتر بارتي كيزيرها كتعبر هي. المهم خص داك الشيء يجي اكزاكت. واي المهم بروميير نيفو من بعد فاش كتسالى فاليداسيون كتبدا لا لين خدامه. عاد باش كنحتاجو لهنا الاكيل اللي هي كاليتي. الكاليتي شنو هو الدور ديالها؟ الكاليتي كيخصها ما تخليش الموفي يخرج. الا شافت شي ديفو في الكابلاج خاصها تريكلامي عليه. مثلا شافت لي فيل ولا لي كومبوزون طايحين في الارض خاصها تقول لي بيرسونيل زعما هزوهم ما يبقاوش تما في الارض. المهم حتى هي عندها بزاف ديال التخصصات. كدير كيكه بمعنى اخر، مره كتعبر الكابلاج كتشوف واش هو هذاك خارج في العبار، حيت الكليون كيخصهم يمشي عندهم الكابلاج يمشي اكزاكت، ما يمشيش فيه شي غلط ولا شي مونك فيل ولا بواتي كاسي ولا شي حاجه. دونك تا كاليتي عليها مسؤوليه، حتى هما كيتستريساو. دابا غنجيو للتكنيسيان بروميير نيفو اللي هو المانطونونس. الدور ديالو من بعد فاش كتبدا لالين، يقدر يبرونشي الضو، يقدر يبرونشي الضو. مثلا بولا تحرقاش خصو يصايبها، شي بلونش تهرسات خصو يصايبها. مثلا شي دريه خدامه وعندها شي كونتر بارتي مرخوفه كيزيرها ليها. بار اكزومبل مثلا شي سوترين كانت حيد ليها الكابل ديال البرد خصو يصايبوا ليها. المهم حتى هما عندهم شويه ستريس وخصو يجيري لالين، ما خص حتى شي لالين توقف. ومثلا كاروزيل طاحت ليها لاشين ديالها اللي هي السنسله، خصو يرد السنسله للبلاصه ديالها. المهم ان شاء الله هذا انا هاد لي فيديو هادو كنديرهم للناس اللي مبتدئين ما عارفش شنو هو الكابلاج وما عمرو دخل الدومين ديال الكابلاج وعاد ناوي يدخل. هما اللي كنوجه ليهم هاد لي فيديو هذا، حيت بنادم اللي خدام في الكابلاج ديجا عارف هادشي اللي كنقول، ربما عارف شي حاجه احسن
داكشي اللي عارف انا. وكنوجه لهم زعما هذا الميساج هذا، كنقول لهم راه ما كايناش شي حاجه سميتها اوبيراتور، لا راه كاينين زعما لي دومين بزاف وفيهم افاق بزاف. باغ اكزومبل الا دخل اوبيراتور وكان ديسيبلين وكان قاري، راه كيخرجوا دي كونكور وسط الشركه، يمكن ليه يدفع يقد يولي تكنيسيان ميثود، تكنيسيان انديس، ممكن يولي تكنيسيان مانتونونس، يولي اجون كاليتي. المهم على حسب الافاق ديالو وعلى حسب لا ديسيبلين وعلى حسب لا شونس، واش ديك الوقيته اللي دخل ليها محتاجين بنادم ولا لا. المهم كان معكم امين بوغروس. الا كنتي اول مره غتشوف هذا الفيديو هذا دير ابوني وما تنساش تفعل الجرس باش يوصلك الجديد ديالي. كنموت عليكم وكاع، وباقي ان شاء الله غندير لكم دي فلوق، والكونسيبت ديالي هو كابلاج ولا صار.